شلون الصحة؟ فيصل ماجد. اي. شلون امورك انت؟ الحمد لله زين. ان شاء الله مرتاحة؟ الحمد لله، عال عال فوق العال. الحمد لله وجود والشكر. الخيرية طيب. شلون الصحة؟ شلون امورك؟ الله يخليك، شلونك امه؟ الله يخليكم ان شاء الله يا ربي. امورنا ديلوكس. هنا ديلوكس؟ صدق؟ اقول لك احنا بالسن نتبلى عليكم اشياء. الله. ما عندنا شيء سلبيات، ايجابيات، كل حكينا ايجابي. الحمد لله والشكر. يعني ما نخاف لا من مدير ولا من وزير الحمد ولا لله من مجلس والشكر. النواب، نحكيها صراحة. الحمد لله لان والشكر. عوضنا هذا الدار لما عرضنا هذا ابني، مع الاسف الدنيا قاستنا، بس الله ما ضيع امورنا، انطانا وجوه خيره، انطانا اولاد وطان شايلنا وقوف ايديهم. الحمد لله والشكر. يدهم خاشوقه ويجونا، يا مدير يجي يركض يفتح البواري بالليل بالشتاء، هاي اللي عنده مو كذا وكذا. يا مدير هيك من الصبح اكلتوا وشربتوا وين القيه؟ هاي الظروف كنا ما تدري عنه، مو صح؟ انت كاعلامي واقع يصير، مو صح؟ الولد ما يريد امه، والله المرأة ما ترتاح. انت عندك اولاد؟ انتوا اولادي. والله والنعم. اقسم لكم اياها. والنعم. اول عندنا هنا احنا نباوع مقابلنا. اولادك الحقيقيين. انتم. الحقيقيين. انا ما ارد على هذا الجواب، اقول لك انتم والمعنى بقلب الشاعر. ما حد زارك منهم؟ انتم زرتوني. ما حد وصل لك؟ انتم وصلتوني. بعد شو تريد؟ يعني خلاص انه جيت للدار وانتهى كل شيء؟ بدي صفحة جديدة. كم واحد هم؟ عدد الله. خلينا مجروحين. والله احنا ولدك يمه، احنا ولدك، بس الرحمة راحت ترى. والقساوه زادت. والله الرحمة راحت. ما الراحة داسوها، خلوا الله وراهم وقدامهم. والله الرحمة راحت يا يمه. سبحانه وتعالى الله ما قطع بينا، سدوا باب، فتحنا 20 باب هنا، اكل وشرب وقعدوا هذه تحبيهم؟ تحبيهم انت؟ احبكم لكم. وهم؟ متبرئين من عندهم دنيا واخره. الله. يجون ولد شلون تشوفوني من راسي، هاي تسوى الدنيا عندي، وانت وقفت بخامتك وكمستمعين اولادي، زادتني البركة بيكم. شرفت بك، انحيلكم اجلالا واكراما لكم. لا العفو يمه، انحيلكم اني. احنا ولدك والله. والله احنا ولدك. بس ادعوا انتم كادر الدار اللي حامية. احنا ولدك، استريح، الله يطول بعمرك ان شاء الله. الله يحفظك. يا استاذ علي احنا مواجعنا هواية، بس سبحانه وتعالى الله اعطانا الصبر وجوه هاي الخيرة. طيبين. شلونك ام مريم؟ الحمد لله. شلون الصحة؟ زين الحمد لله. حزينة انت ليش يمه؟ حزينة، الدنيا حزنتني. احنا رب العالمين ما سوى بينا، البشر سوى بينا. رب العالمين ما يظلم احد. شنو اللي صار بيك؟ صار بي اللي ما صار، ما اقدر اقوله، جرح كبير. ماذا اقول للدموع اللي ذرفتها عليهم؟ ماذا اقول للضلوع اللي كسرتها عليهم؟ حتى اذا ما اقول بس انا احبهم قسوا علي. كم واحد من اولادك؟ بس واحد؟ بس بنيه؟ يعني مو مريم، متبنيه مريم العذراء. اللي يذلني ما اعترف به. ماشي. ماشي. okay. انت ورا ما تزوجتي كم طفل خلفتي؟ خلفتي بس وحده؟ بس وحده هذه. رجلك وين؟ دار حقه. الله يرحمه ويرحمه ويرحمه على اولاده. هاي اللي ربيتيها واللي كبرتيها. كبرت وخرجتها وساجيره. إيه. يا رخصا بالام يا غلط بالرجال. الرجال ما يطلع طلعي. الحين كذا. ايش سوت لك هي؟ كلامها البذيء وتعليمها بالقساوه وضمير ما عندها و بعد، واحنا بيجي عمر ما نتحمل، مو صحيح؟ انت شو قاعدة يمها؟ انا معاونة طبيب تخدير. هاي تشوفني والله. غير وياها. قاعدة وياها كنت انت؟ بيتنا ابني، بس الدنيا دارت دولاب هواء، وانا ما حد يعرفنا. اول مرة احكي لك قصتي، متبنيني المدير يقول ما عدا احد، وصدق تخليت من عندهم، تبر الى يوم القيامة. تبريتي منها؟ حتى اسمها بدلت، هاي اول مرة انا احكي تو، طلع من قنواتي. حتى انه اسمها بدلتي، مو مريم، مو مريم. لا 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 لا، ولا انسيه ولا جنسية ولا. سالوني منين جيتي؟ شنو اللي سوت لك اياها هي؟ شنو اللي سوت لك اياه؟ يعني انسان اللي يكون. مو تعرفون شنو؟ اليوم الام ايش قد ما يقسون عليها اولادها ما تتبرى منهم، بس شنو اللي سوته هيك هي؟ زمان الولد يطغى والبنية تطغى على ابني، والمعنى بقلب الشاعر. هاي الضحايا، هاي الشريحه. باوع انت، الولد ما يريد امه، البنية ما تجي باني وحده ضحية. الزمن هذا. ايش قالت لك هي؟ قالت وقالت وقلت وقلت، كان مصيرنا شارع. يعني هي طردتك من البيت؟ قالت لك روحي ما اريدك بعد؟ ضرب وهانه و ضربك؟ تعلم، ما اريد احكي، عافيه الله يخليك قلبك علاوي. بس حتى انه افهم، لان العالم كله جاي يتابعنا. العالم يتابعنا على العين والراس. وكل انا حكيت تشوفنا. قصتي وكالة رويتر العالمية مرة ماشي. جتنا. هسه انا هاي ايدك ابوس، انا ابنك، انا ابنك. اول شيء يمه، انا حتى شوية نفضفض ما موجود في داخلنا، نفضفض حتى نقدر نرسل رساله. كسر رجلي، بطع عيني. منو هذا؟ زوجها. زوجها؟ كل كلام تخابر تليفون، هاي اول مرة نطق كلامي. ليش؟ شو تقول لزوجها هي؟ كذا وكذا وكذا وكذا. وجاي ضربك على رجلك رجلي وعينك. صدقني اذا ما دار هنا داواني بجاني. رجلها غريب؟ غريب لو قرايب؟ الحب اعمى. طيب وشلون يا جرأة انه هو يجي يمد ايده على عمته؟ سمع كلامك. وبرضاتها هي. طب الاسوار لا توقف. وهي مدت ايدها عليك قلتك؟ هيك واقفة. كلامي اطلعي، ليش؟ عشان ما يرتاح. طردتك من البيت، طلعي روحي. ايوه شمرني من شعري هالدرجة سحني. الله. بس امانة الله بارك تسمعوني. أمك يا ولادي أنا أمك، السقيت عظمك ودمك، زرعتك في ضلعي بالدفا قلبي يضمك. أمك يا ولادي أنا أمك، شلتك بصدري ورعيتك في الجفن ليل ونهار، كيف زرع اللي زرعته أحصده جمر ونار. هاي 10 سنين حكيت القصة أول مرة في حياتي جرحتني على. مرات يقولون البنات أحن من الولد، صح؟ اي بس كانوا، بس انقلبوا. ويا ريت يسوى المعنى الليل. ما جت زارتك هنا يوم؟ شوف الله، انت شو ما بالشارع تجي تزورها؟ يكون عندها صحوة. شلون ضميرك انت تحكي؟ يكون عندها صحوة ضمير مثلا. انت شو ما بالشارع تجي تزورها؟ شلون هي تخلت عليها دقيقة ويوم خلال الجو. يا ابني ابن الاول والتالي، اكو مثل طلعنا من الدنيا خسارة، لا مال حصلنا ولا بارة، مثل الممثل بالمنارة خسرنا وطلعنا. يلا انت اعلامي جاوبني، اخاف الولد هم يزعلون ويسوون. وما احنا ولدش والله العظيم ام مريم. قصتنا مبرحة، قصتنا مجروحة، مجروحة مثل الموت. ايش وقت تقول يجي عزرائيل يقولون بجازة، ما بينا حيل، ما كله تحملنا كل شيء، تحملنا هنا بالدار كل شيء، سلبيات و نقول وين نروح ننام؟ نرجع. البيت هو بيتها لو بيتك؟ بيت والدتي كان. ايه. قاسم وراحة. قاسمة وانت موجودة بالحياة؟ ايه لا تنازلت. تنازلتي انت؟ اخوي حنين كان. ايه. هي قاعدة بيت امي كانت موجودة. وقامت يصفطون حكي ويألفون قصص. اللي ما يعرف يقول صح، واللي يعرف يقول اخاف الله. ما أعرف. انا بدي اشوفك هسه. شوفوني. شو تحبين تحكين ويا بنتك وبنتك تشوفك؟ ولا حكي ولا احترم بيه ولا اقول له شيء. مات الميت يطلعوا يحكون وياه، واحكي وياكم شيء مات. شو ضميرك يقبل؟ شو اقول له؟ رجعيني؟ لا. لو اعطيني لقمة اقول له يخليك ويحفظك ولا يصير بيها مثل ما صار بيك. الله. هي يا ابني. الله الله. والله يصير بيها مثل ما صار بيها. لا. خطيه. صدقيني يصير بيها، كما تدين تدان. هاي الحياة يمه، الحياة دين، الحياة دين. مثل ما سوت هيجي هم بتها باكر عقب هم توقف رجل وتقول لها طردها. اكو فد واحد فقير خطب بنيه، ابوها كل الزنقين، وابوها قال له جيب لي تراب مال الجنة اعطيك بنتي. قال له مستع ما يسمعني الرعية والوصائف، يم فين يجيب لك تراب الجنة؟ قال له سمعته ما طاعته. ورا اسبوع اجى على، قالت لي شو وداك علي؟ هذا زنقيني طرد. انا قعدي يمه، اوفر من جوا رجليها شال التراب، راح عليه شايل الجنطه، قال له ها، قال له مو يقولون الجنة تحت اقدام الامهات، هذا تراب الجنة. الله. قال له خذ بنتي بلاش. الله. خاف تزعل من سؤالي. لا تضوجين كافي، لا تضوجين. لا نبقى قاعدة مستقرة الحمد لله والشكر. اي بس فالترحيب بكم انا ولو لعلكم اقول جيت تشوفونا يا ورد الورود، حبكم بالقلب يا اولادي موجود، يحفظكم الله والنبي المحمود، وزيارتكم علينا ان شاء الله تعود. الله الله، ما راح نقطع وياكم والله، ما راح نقطع وياك. بس ادعوا انتوا للدار، انت هسه شوية ارتاحي، انسي الهم كله اللي بدر من بنتك، للاسف ما فادت بها لا التربية ولا فاد بها السهر. وانا عندي فد كلام واحد كبير هنا ما اذكر اسمه، يقول ما خوفت هاي المرة احنا ولدها، فهذا تاج مال راسه خليه مستمسكه به، وهو اللي يقول جاوب الجماعة ما عاد احد، احنا ولد وبنات. احنا ولدك. الله يخليكم. انا شاكر. بدول وجهك. تحياتنا استاذ ماجد سليم، كل شيء البرنامج مالته، وادعي لكم القناة معموره ان شاء الله، وادعوا الدار ندعو له من كادر من صغير، لكن لان عارفين دم وخاشوقه ويجون يصبحون عليه. ربي يوفقك ان شاء الله. يدور قلبك، انا سويت زحمة عليك. يلا مو تضوجين كافي، انسي الموضوع. okay؟ عجبتنا كل شجرة من ماضوج. عجبتنا هاي قبل شوي قلت احنا حياتنا ديلوكس مو؟ top. الحمد لله. هاي ابتسامتك تسوى الدنيا كلها، تسوى الدنيا كلها. الله يخليك. بدول القلوب الجايين علينا، الله ينوركم ويحفظكم ان شاء الله. شكرا. قل اعوذ برب الناس يحميكم من الناس ان شاء الله، هذا دعائي لكم.